السلام عليكم ورحمة الله. درسنا هو la phrase impérative, la page 138 l'unité 5 grammaire. La phrase impérative هي الجملة الأمرية. alors نبداو نقراو هاد les phrases اللي عندنا هنايا. نبداو بلا phrase A. Emprunter le passage pour piétons qu'on veut traverser. تبع le passage pour piétons ممر راجلين من تكون قاطع. B. Respectons le code de la route. احترموا قانون السير. Ne traversez pas عندنا هنا la négation. Ne traversez pas quand le feu est vert. ما نقطعوش ملي كيكون عندنا الضوء الأخضر. D. Arrête de jouer يعني حبس de jouer ما تلعبش au ballon dans la rue ما تلعبش كرة في الطريق. Tu risques de te faire écraser كتخاطر انك توقع عليك ان اكسيدون لا قدر الله. كلير مفهومين الجمل. ندوزو السؤال رقم 1. Observe ces phrases. Par quel signe de ponctuation se termine-t-il? نلاحظوا الجمل ونقولوا باش كيتسالاو لا سين دو بونكسياسيون. بونكسياسيون هي علامات الترقيم. اش من علامات الترقيم كيتسالاو لينا هاد لي فراز. نبداو بلا فراز A. باش كتسالى ب 1 بوين. تري بيان. لا فراز B كتسالى 1 بوين ديكسكلاماسيون. لا فراز C 1 بوين ديكسكلاماسيون. et la phrase D 1 point d'exclamation. Alors, il se termine les phrases elles se terminent par un point ou bien un point d'exclamation. Il se termine par un point ou un point d'exclamation. Très bien. Question numéro 2. سؤال رقم 2. Les verbes en couleur sont-ils précédés d'un pronom? les verbes en couleur اللي عندنا في الجمل واش قبل منهم ان برونون. شنو هما هاد لي برونون اللي كنعرفو؟ كنعرفو je, tu, elle, nous, vous, elle. Ce sont des pronoms personnels. هادو سميتهم لي برونون personnels. واش هاد لي فيرب اللي عندنا هنايا قبل منهم ان برونون personnel؟ واش قبل منهم ان برونون personnel؟ هنا نو ما قبلش منهم un pronom personnel. alors non ما قبلش منهم un pronom personnel. 3. Quel pronom peux-tu mettre devant ces verbes? الا قلت لكم انا مثلا الا قال لكم الاستاذ هاد لي فيرب اللي عندنا هنايا ديروا قبل منهم un pronom ولا شنو من المحتمل يكون هاد لو برونون اللي غيكون قبل من هاد لو فيرب. نشوفوا مثلا الاولى emprunter باش كتسالى ب EZ. اذا شنو غيكون قبل منها البرونون؟ تري بيان غيكون قبل منها vous. respectons ONS شنو غيكون قبل منها البرونون؟ غيكون قبل منها nous كتسالى ب ONS. هنايا عندنا كتسالى ب EZ. alors البرونون هو vous. arrête يقدر يكون je يقدر يكون tu يقدر يكون il. نشوفوا هنايا arrête de jouer au ballon dans la rue. tu risques. alors هنا قدر يكون هنا tu. alors شنو هما لي برونون اللي قلنا دابا؟ قلنا vous deux fois عندنا vous nous tu. bien. la phrase question numéro 4. سؤال رقم 4. quelle phrase exprime un ordre? ordre هو امر. اش من جمله في هاد الجمل هاد لي 4 فراز اللي كتعبر لينا على امر؟ نرجعوا نشوف اش من جمله. نشوفوا لا فراز دي arrête يعني حبس. arrête اذا هذا سي ان اوردر. alors غنديروا لا فراز دي. la phrase D كتبدا ب arrête. clair. دوزو دابا question numéro 5. quelle phrase exprime une interdiction؟ شمن جمله
اللي كدلينا على l'interdiction هو المنع. شنو الجمله اللي كدلنا على المنع؟ شوف l'interdiction، الجمله اللي كدل l'interdiction كتكون جمله impérative كيكون فيها ديما ne pas. عقلوا عليها كيكون ne pas. شوفوا هاد الجمل شكون اللي فيهم ne pas؟ هما لا phrase c'est ne pas ne traversez pas. alors نديرو la phrase c'est ne pas. 6. Quelle phrase exprime un conseil؟ هنا interdiction والمنع، conseil هي نصيحة. شمن جملة اللي كتعبر لينا على النصيحة؟ قلنا أن دي كتعبر لينا على ordre أمر، سي كتعبر لينا على l'interdiction المنع، ونشوفوا أو بي emprunter le passage pour piéton pour vous traverser. هنا اتبع ممر الراجلين باش تقطع. هذه نقدروا نعتبروها نصيحه، كنجي ننصحك غنقول لك الا بغيتي تقطع قطع من ممر الراجلين. وهنا ريسبكتون لو كود دو لا روت، حتى هذه تقدر تكون نصيحه. احترم قانون السير، بغيتي تحترمو احترمو، بغيتي تحترمو شغلك هذاك. اما هذه نصيحه. مفهوم؟ اذا نديروهم بجوج، لا فراز ا الى فراز دي. نديرو الجمع، نديرو لي فراز A et B. ماشي D. La phrase A et B. 7. Comment appelle-t-on ce type de phrase؟ شنو كنسميو هاد لي تيب دو فراز؟ هاد لي فراز هادو هاد الانواع ديال هاد الجمل اللي كيعبروا لنا، قلنا على اوردر وقلنا على انترديكسيون وقلنا على كونساي، سو سون دي فراز امبيراتيف كنسموهم les phrases impératives. Les phrases impératives. مفهوم؟ ce sont des phrases impératives. جمل أمرية. 8. Souligne la phrase qui ne commence pas par un pronom. نسطروا الجملة اللي ما كتبداش لينا بان pronom personnel. وقلت لكم لي pronoms personnels هما je, tu, elle, nous, vous, elle. شنو هما الفراز هنا اللي ما كتبداش لينا ان pronom personnel؟ هنا مي تا سانتور دو سيكوريتي، دير السمطه ديالك ديال الامان. je termine ma leçon de conduite، ساليت الدرس ديالي ديال السياق. الوغ فين هو هنا الجمله اللي ما فيهاش؟ هذه فيها pronom ولا ما فيهاش؟ وي فيها pronom. الجمله هذه ما فيهاش pronom، الوغ غنسطروا غير هذه. اللي بغيت نقول لكم هنا ان لا فراز امبيراتيف هي سيت اون فراز اللي ما كيكونش فيها ان برونون بيرسونيل في الاول الجمله، ما كيكونش فيها ان برونون بيرسونيل. مفهوم؟ ندوزو الجوغتيان باش تجيو نفهموا. لا فراز امبيراتيف الجمله الامريه اكسبريم كتعبر لنا على ان اوردر امر او ان كونساي ولا نصيحه على فورم نيجاتيف، ولكن ملي كتكون عندنا نو با لا فورم نيجاتيف كنقصدوا بها نو با il exprime une interdiction كتعبر لنا على المنع. مفهوم؟ اذا لا فراز امبيراتيف كتعبرنا على ثلاثه الحوايج: ان اوردر امر، ان كونساي نصيحه، ولا انترديكسيون ملي كتكون عندنا لا نيغاسيون نو با كتعبرنا على المنع. لا فراز امبيراتيف est construite sur autour d'un verbe à l'impératif. ديما لا فراز امبيراتيف كيكون العنصر ديالها الاساسي هو ان فيرب، واحد الفيرب واحد الفعل كيكون مصرف في لامبيراتيف. لا فراز امبيراتيف se termine par un point كتسالى لينا par un point. شفنا هادشي قلنا كتسالى اما بنقطه او par un point d'exclamation ولا كتسالى بان point d'exclamation اللي هي علامه تعجب. exemple écoutons bien notre professeur. فينا هو هنايا لو فيرب اللي مصرف في لامبيراتيف هو écoutons bien notre professeur. هنايا نصيحه ان كونساي. ne parlez pas شنو لقينا هنا؟ ne pas. اذا شنو قلنا؟ دلينا على l'interdiction. ne parlez pas pendant le cours، ما نهضروش ملي نكونوا في الدرس. viens ici immédiatement تعالى دابا. viens ici immédiatement c'est un ordre، هذا امر.
الوغ سالينا، كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا لا فراز امبيراتيف اللي قلنا كدل ثلاثه الحوايج، كدل ان كونساي نصيحه ولا ان اوردر امر او بيان اون انتروداكسيون اللي هو المانع. في الفيديو القادم اللي ورا هذا غادي يكون تتمه ديال هذا الدرس. دابا شفنا الصفحه 138 غادي نشوفوا الصفحه 139. الى الفيديو القادم ما تنساوش ديروا ابوني. الى اللقاء.